بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نشوفوا درس جديد concernant le système d'exploitation Windows. toujours panneau de configuration وغادي نختاروا هاد الحصة هادي comment modifier la date erreur. Donc pour modifier la date erreur, deux méthodes. soit à partir من panneau de configuration غادي نلقاو هنا l'option ديال date erreur او لا غنمشي لهنا vers la date اللي كاينه في la barre des tâches وغندير double clic. ملي غندير دوبل كليك غادي يعطينا اون فenêtre pour modifier la date erreur annuler او لا دوبل كليك على la date erreur ici وغادي نلقى même fenêtre composé par ثلاثه د لي زوبسيون. عندنا بالنسبه للانترنت دونك هذه ما غاديش نهضروا عليها لان خاصنا لي زوبسيون انترنت pour et la mise à jour du système. وهنا فيزو اورير يعني اين بلاصه حنا كنتواجدوا باش كيعطينا لا دات اكزاكت. دونك مثلا عندي هنا كازابلانكا مونروفيا دونك سي ماروك. وإلا اختارينا مثلا دونك هنا عندي لور سي 9 9. وإلا اختاريت هاد تايوان اولا تيغان اللي مهم انه جي ام تي بلس 3 جو كليك سور ابليكي غادي تزاد ليا دونك عندي هنا سي 12 اونس تبدلات بثلاثه تسوايع اونس. وإلا اختاريت مثلا هاد مثلا بريسبان دونك بلس 10 غادي نلقى افيك ابليكي غادي نلقاو راسنا في السبعه دونك ابخي من 9 حتى السبعه زايده تقريبا 10 ديال السوايع. دونك وغادي نقلبوا على جي ام تي بلس 0 اللي هي كازابلانكا موروفيا. دونك هي هادي جي ام تي اوكون يعني ما زايده حتى ساعه في كازابلانكا غادي ترجع ليا افيك ابليكي غادي ترجع بيان سور 9. اي ميم شوز بالنسبه لا دات ايرور. دونك الا كانت عندي لا دات بغيت نحققها او لا لور دونك ديجا عندي هنا بالنسبه لا دات سي ديسمبر بور موديفيي لو موا دونك نجي هنا نختار لو موا اللي بغيت. اي بور موديفي لاني دونك نجي هنا لي دو بوطون هذه الفوقانيه كتزيد ليا لي زاني وهذه كتنقص بيان سور لي زاني. وهنا الا بغيت نبدل النهار جو كليك على لور او لا لو موا كو جو ديزير. دونك بحال دابا يعني النهار اللي بغيت دونك سي 19 او لا 20 او لا. اي ابخي ميم شوز بالنسبه لور دونك نجي هنا جو سيليكسيون هاد 21. دونك الا بغيت نبدلها مثلا الا كانت عندي هي 8 غادي نرجع سي 20 يعني 8 ديال العشيه مي 8 ديال الصباح سي 08. دونك 08 سي 8 heures دو ماتان اي 8 heures دو يعني ديال لابخي سي 20. وبالنسبه للدقائق الا كانت عندي مثلا سي 10 دقائق دونك غادي نحيد لو 0 ابخي 1 وغنزيد 0. وبالنسبه ميم شوز بالنسبه للثواني. وملي غنكمل باش يدوز هاد لي زوبيراسيون كاملين غيدوزو. دونك عندي هنا 2015 مي هنا ما تبدلت حتى حاجه مي خاصني ندير ابليكي. لوسك جابليك دونك غادي يعطينا مثلا سي لو 19 جوان 2015 8 heures 10 حتى كنبرك على ابليك. مي مانتونون غندير انولي pour ne pas appliquer les mots parce que la date erreur est déjà correcte. Donc voilà هاد les options de la date erreur. نشوفوا مثلا option d'alimentation. الا بغيت نحتفظ على الطاقه دونك جو كليك دوبل كليك على option d'alimentation غادي نلقى هنا مود دو جيستيون d'alimentation. اهم حاجه بالنسبه لهاد لوبسيون هي مود دو جيستيون d'alimentation. غادي نلقاو بي سي دو بيرو او فاميليا دونك سي l'extinction du moniteur يعني ديال ليكرون ابخي 20 مينوت. يعني مثلا الا خليت هاد ليكرون يعني ما خدامش على هاد لورديناتور ابخي 20 دقيقه دونك ليكرون ديالي غادي تطفى. بغيت انا تطفى من قبل يعني غادي نختار مثلا ابخي 1 مينوت. دونك الا بركت على 1 مينوت او لا 2 مينوت او لا 5 اي جو كليك سور ابليكي. دونك اون فوا غنخلي لو بي سي بلا ما نقيسو ني لا سوري ني كلافيي دونك ابخي 5 مينوت ليكرون ديالي غادي تطفى. ميم شوز بالنسبه لاغي دي ديسك دور. هنا ديجا عندي جامي يعني ديسك دور غادي يبقى يفونكسيوني ولكن الا خليته مثلا ابخي ميم شوز 5 مينوت او مثلا ندير هنا 30 مينوت دونك ابخي 30 مينوت ولكن حتى كندير ابليكي ابخي 30 دقيقه دونك لو ديسك دور ما كيبقاش يفونكسيوني
دونك يعني بحال كيدخل في واحد يعني بحال اللي كنقولوا لو بي سي ناعس وما كيستهلكش الطاقه اكثر. ولكن الا درنا ليه جامي ça veut dire toujours لو بي سي او لا لو ديسك دور خدام. اي ميم شونز بالنسبه للمونيتور حتى هي يمكن لي ندير جامي. ملي غندير ابليكي سافو دير ليكرون ديما كتستهلك الضوء وما غاديش توقف على الاستهلاك ديال الضوء. دونك في هذه الحاله هذه ما كناش يعني ما درناش لوبسيون ديال يعني محافظه على الطاقه. دونك هادو لي دو اوبسيون اللي هما اهم كونسيرنو اوبسيون داليمونطاسيون. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.